حالي مش طايق لما بشوفك مني زعلان، ما عملت حسابك بالهجر، ما عملت حسابك تبعد وتنسى عيوني وتقسى علي وعني تبطل سئلان. ترانكيلا. هذا جديد زياد برجي مش طايق. وصلنا لاخر ميكرو في الساعة الاولى نتاع ترانكيلا، و tout de suite l'info intox. Info intox. Info intox. ايمين حاضر؟ حاضر. الاخبار الاول، قال لي صحيح ولا غلط حسب رايك. مراة اعماها الحب شنو عملت؟ تعرس بقاتل ابنها وتلبس له الابيض زاد. تحب وخاطر؟ تنجم تصير هذايا. لا عاد هذايا البرا ولا كنا عنا قلب وكنا دخل في تونس ولا ما فما في تونس. راهي فما شيء لا كل الحب في البلدان الكل كيف كيف راه. كان في تونس intox، البرا info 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 info. امرأة عمرها 46 سنة تعرس بحبيبها. حبيبها هذايا متهم، كان من أهم من أخطر المتهمين هو وثلاثة رجال أخرين في مقتل ولدها الصغير عامين التالي. كي تعرفت عليه حبته وقالت لي الحب أعماني وكان ما ناخذوش نموت، وعرست بيه. كنت نهار تتصور الحب أعمى الدرجة هذايا مين؟ يا أحول الحب. مش أعمى هذايا، يظهر لي حب أحول به. الأخبار الثاني، قريبا انقطاع مادة الخبز والكسكسي والمقرونة من الأسواق. قل لي هوني شقعت. قريتها وان شاء الله intox، والله قريتها البارح وان شاء الله intox. هو الاخبار هذايا تداولته وسائل الاعلام الكل بتلافز ب les radios، donc هو تصريح بالحق الانقطاع مادة الخبز والكسكسي والمقرونة من الأسواق. ما عندناش تفاصيل للأسف على خاطر الأخبار تنحى من برشا des pages، وإن شاء الله يطلع غلط. إن شاء الله إن شاء الله. أما أنت مازال تجيك حاجة غريبة؟ مش à ce point، هذوما المواد المدعمه ظهر لي. مواد مدعمه justement. وحاجه اخرى وبربي وسائل الاعلام تو تهبط اخبار، تو البارح موجود الاخبار، تقوم من غدوه تلقى l'article مازال والخبر منح تتفسخ. معناها علاش تعملوا في بلبلة في الشعب؟ احنا ناقصين تش مازال هو التونسي ياكل à part كسكسي والمقرونه بربي، حليب ما فماش، زبدة ما فماش، عظم ما فماش، نكملوا نحيو هذوما نموتوا بالجوع. ما فهمتش. نرجعوا لكلمة القصاص ناكلوا الظلف. حتى الظلف ما عادش نخلطوا عليه صدقني معناها. باهي en tout cas الاخبار هذايا مازال ماهوش مأكد وماهوش صحيح probablement. Infox كما قال. Infox صحيح الاخبار هذايا، لا هو intox ولا هو info. الاخبار الاخراني باش نختموا بيه خاطر ما عادش عندنا وقت. امين. اساتذة لتعليم البكاء للناس اللي ما تعرفش تبكي. في تونس ما يستاهلوش. صحيح باش نقول لهم معناتها غير تعملوا اساتذة تجيو لتونس باذن الله تتعلم. تونس مدرسه نتاع بكاء. يلا. Info. علاش info بربي علاش؟ البر ديما راني فرق بين تونس والبر. برا يعملوا لك الفازات يعلموا، فما واحدة كاملة thérapie كاملة نتاع بكاء ونتاع ضحك ونتاع فما ولا هي ذيك thérapie ما تعلموا كيفاش يبكي، معناتها ما يعرفش يبكي اجا نعلمك. اي فما ممكن في اللي برا وفما. سميه قالت intox. Intox info يا سميه. ها وكريت وممكن وين؟ وفي اليابان. في اليابان ليه بالحق الزميل اللي معانا والله لا نعرفه عالمي. في اليابان عندهم في اليابان. اي عندهم يعملون في اليابان يا سيدك بن سيدك مؤسسات مدارس يا ربي ومؤسسات كاملة تعطي في دروس من نوع خاص، donc يعلموا فما مدرسين نتاع بكاء يعلموك كيفاش تبكي حتى ما عندكش الباكيه تبكي. علاش؟ على surtout les étudiants والعباد اللي تخدم، على خاطر يقول لك ينقص من الضغط ومن stress ومن donc لازمك ال thérapie هذه. بالحق كيفاش يهزوا برشا تصاور من تونس يحطوهم لهم قدامهم يبداو يتفرجوا في التصاور ويبكيوا على وضع البلاد. لا يبكيوا لا لا ولا برسمي. Donc فما تدريبات زادة حديثة وقديمة راه ورد بالك معناتها فما des recherches قاعدة صايرة وكل جديدة بالكف ويبكي. منها مثلا مشاهدة برشا أفلام تبكي، منها ils discutent معناتها des sujets يبكيو، يحكيو على les ex نتاعهم. بالحق راه خاطر تشوف في ال thérapie احنا في تونس نعملوها كل يوم من غير ما يقريونا جماعة اليابان. Donc كانت هذه info intox اليوم. Info intox. Info intox.